هذا شو نشوف غير ابويا. يا يابا يا ابويا، هو هذا اللي يقول لك عليه العذاب. وينه؟ وين الطوجونه؟ خطاب، خطاب اخويا. الطوف مرة لو بعده خطاب. اخويا. يلا اخويا انا راح. انت بس تدري لا تتيهني. لا ما طول ضحكة مرة، لا احنا بخير. بيان شلونك بيان؟ حياك الله خطاب وكاظم، انت داخل غرفة سندس، هذه غرفة حتعتمد على انه انتم اثنيناتكم اكو 6 احواض، 3 احواض مليانات، 3 احواض فارغات. حيكون واحد من عندكم يشيل من الحوض المليان يعطي الرفيقة او الصديقة بايديه حتى يملي به الحوض الفارغ اللي حيكون، يعني 3 فارغات 3 مليانات. افتروا صح، حسيت وقفتكم صح، تعالوا شوي تفرق. اي هيجي عافية. okay. لا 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 لا، افتر علي عافية. اي اطلع قبل قبل بعد. okay، انت وقفت على حوض صح خطاب؟ ورا كاظم. افتر علي سيرتك كاظم. اجي عليه؟ لا علي سيرتي. okay، اطلع قبل. فرة كاملة لو على خطاب عدل. اطلع عدل. زين okay. انا وقفت وين؟ okay. خليك على هذا الحوض خطاب. زين اطلع قبل كاظم. مو خطاب قدامي. لا لا، اخذ خطوات على يسارك. خطوة على يسارك. خطاب راح اوقع عد لهم. يلا. شد حيل اخوي، احنا فريق. هذا شد ولا حيلك احنا. زين هسه انت لقيت حوض. زين كاظم. زين كاظم. ها انت حوضك حوضي 38. حوضك المليان. ايه صح؟ انت حوضك المليان. انا حوضي تشيل فارغ. من هذا لا مليان، تدخل لي ايديك للعمق. ماكو فارغ والله. اسمع من اقول لك ابدا. لا مو راح يبلغوني. اسمع، تشيل من حوضك تطيب ايد خطاب، خطاب يملي حوض المليان والعكس صحيح، بعد شوية خطاب ياخذ مكانك، okay؟ ايه. يلا بلش ال time وياكم، تفضلوا. يلا شيل للعمق. مو فارغ تعطيني، ما تقول ليش تعطيني. كلش للعمق دخل ايديك. يا بس ادخل راح نتل. وش؟ كلش بالزوايا. ايش حتعطيني كاظم؟ شيله زين. وكل شيء ماكو. بينهزم منك شيله. يا ينهزموا شنو؟ لا تقولي جربوه. لا لا لا، وين احمد؟ ما تقول طيب. احمد طيب. لا تقولي جربوع لو فاره مستحيل. لا لا، اذا جربوع لو فاره لا انا لا ما لا لا ما هيدا يعني ما كل شيء ما زين خسران. يلا لا لا تعال انت خطاب مكاني. لا بابا يا معودة والله خطاب شو اسمه وين؟ احنا فريق. لا لا مو يابا يا فريق قامت جربوع ما لازم لو مطير. لازم نفوز يابا احمد. يلا كاظم يابا يا يلا للعمق. لا عافية لا زين زين بس تحلفي لي والله ماكو حيوان يعني. انا ما علي، انا مقدم. لا يابا انا خاف. لا لا والعباس لا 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 والله لا لا يا معود. شد حيلك يا يابا. لا شنو اللعبة هاي؟ ما اريد الزم جريدي. لا خطاب ارجع مكانك يم حوضك حتى اذا شال يطيالك. شطي. يلا يلا كاظم. يا ليش هيك ديان؟ ديان عيني بس قولي لك حيوان. من يقول يجوز اكو جوان؟ يجوز فارغ، بدي اتاكد. فارغ فارغ فارغ. لا يابا انا مو اذا يابا انتم مثلا ايش خليتوني هنا؟ يلا حيل للعمر للزوايا. اخوي يا الله شد حيلك. توكل شد حيلك يلا. ها ولك فارة فارة فارة. لا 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 كاظم. لا عرفته، انا عرفته حيوان والله عرفته. كاظم عرفت حيوان بالقران. لا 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 يا معود. لا لا ايدي نكتة. حيلك. لك ايدي نكتة، انا جيت من كله نقص. لا شد حيلك. يلا كاظم ما اقدر والله. لا لا مستحيل. طيب okay انت روح على الحوض الفارغ، تعال مكانه خطاب. كاظم ما وينك انت؟ تعال تعال بس تعال. لك لزمت فاره انت. ما يصير ما يصير. انا ما راح دائما بالقران ما بدي بالله العظيم. لك بابا شوف خليني اقول لك، خليني اقول لك شغله، اقول لك شغله. انا اذا اطلع بالليل يطلع الجويد يسلدني. انت تحكي صدق؟ مو ما يصير. انا يعني انت كبيرنا يا كبيرك عمي. لا خطاب انت وياهم خاف. انا يا وياهم. انا والله ما اعرف كل شيء. لا هي هاي سوالف البغداديه. شوف والله ما اعرف. انا عمرك اقول لك اليوم قلت لي شيء. لا ما ان شاء الله خطاب تعال مكانه. okay انت مو انا ما يصير. بس لا لزمت مو على مود شيء. انا باعي لزمت شيء. لا انت تحصل بدال النقاط حتى. شو قاعد احس ايدي احس مو ما تقول لي اليوم نقاط. وين ما تقول لي وين. يلا خطاب يلا خطاب تقدم. شيل بالحوض وقول هنيال لي ليش شنو. هيك حبيبتي؟ قدم بعد. لويسيت لويسيت. يلا. عيني هاي لا تنطيني انا كل شيء بشرفك. يلا. شرفك تسويها ام خطاب. عندكم كاظم، time. والله ما أعرف وين كل شيء. رجعت خطاب؟ هذا الحوض مالتك. فيان. وينك؟ روح له. فيان تعلميني شوي. اعلمك يا مو احنا بابا. زملاء. جوا الكاميرات. تعال يلا. يلا. بس شو لا انا ترى اذا داخل إذا يدك حيوانات بالعمق. ما اقدر مستحيل. يلا دخل يدك بالعمق. شو يلا اسوي؟ شو خطاب. اسوي؟ ما تقولي لي شو اسوي؟ شيله بس شيله بس شيله شيله ولا تخاف. هسه بضمانتي شو خطاب. أشيل؟ بضمانتي. لا مو الحوض كله شيله، شيله البطنه. كاظم. لا خطاب شرفك. لا انا بالقران هسه. لا بشرفكم. لا. شنو؟ لك وانا عود قال ما اخاف لك. لا خطاب وخر ايدك حبيبي. خلينا نختار لك. تريد ما اعرف طارة اللي جنب تمشيه. لا ترهم نختار كاظم. يابا يابا خلينا نختار. انت تقدر تلزم الطارة؟ مو انت كبيرنا غير. والله خاف اقول لك انا على ابو الكبير اللي جنب فارة انت مسودة؟ يلا خطاب. لك يلا مو شنو هاي أنت انت ما كبير. استزمتني. فيان. يلا كاظم متحمل، جمهورك دا يتابعك. يا جمهوري، جمهوري يقبل الزم فارة. من يقول فارس؟ وانت ترى تسولف. لك حي لك انا لزمت بشي املك. صدق والله؟ بالله العظيم. زين باوع دجيبه وانا اساعدك. شو اجيبه؟ هلو؟ عمي شو اجيبه؟ جيبه يقول لي لك قاعد تتحرك اليوم ما شنطوها. اقول لك ما اشوف انا هي وين؟ هي وينها والله ما ادري. ديان بشرف بداعتي اي. دير بالك تسوي شيء بالقران ترى ديان. عندي قلب بس واحد. لا كاظم لا تقول هيك. لا انت لا تقدر من خطاب انت وياهم. والله مو وياهم. لا وياهم والله. خطاب. قول والله مو وياهم. صدقني مو وياهم. خطاب. ولا اعرف كل شيء بالموضوع. كاظم كاظم. عيني. يلا عندكم time فدوة. لك يلا. لا. okay. أنت وينك؟ بس تعال. لك وين لك انت بيدك شيء خطاب ارجع. خطاب شرفك بشرفك بشرفك. صدقني ما بيدي كل شيء. شرفك بس تعال. ارجع. لك يا بس تعال. اعطيني ايدك. بس تعال لو تايبين. اعطيني ايدك. لا ايدك فيها شيء. ايدك فيها شيء. انا عرفت ما دامك اثنين من الثلاثة من اثنين من شو اسمه من البغداديه، اذا اكو كل خصم كل ضيف وياه واحد. هيك صدقني. يسوي. صدقني. اقول لك انا سبحت تعرف. خطاب انت دخل ايديك خطاب. دخل ايديك. احمد يلا طيب خليك ليش هيك شرف. احمد طيب؟ يلا خطاب. خطاب. احمد طيب برقب تعال احمد طيب صدق. شيل اللي بداخله خطاب. يا شو اسوي والله. يلا دخل ايديك للعمر. وين لقيت هاي الفكرة؟ لا فيان لا. يلا اروح اوقف سويت لك اوقف كذي. روح اوقف بصف الحوض مالتك. يا حاف. هياتك. ذكاء شنو السالفة يا الله وانا قايل ما اخاف. بس أخاف. صايم؟ لا بشرفك. انت صايم؟ لا. انا صايم الحمد لله. الحمد لله لا تنجسني بهاي النجاسة الموجودة. اكو فتيلي دمت انا يا صايم فطرت. اترك هذا روح للحوض الثاني. okay. انا ما اروح لاي حوض بعد. بس تعال اقول لك. لك لا بشرفك. لا خطاب بس فهمني بشرفك. لا وياهم هو بالقران هو وياهم. صدقني ما اعرف كل شيء. لا قول والله. ثق بالله ما اعرف كل شيء. قول والله. فيان واستاذ احمد طيب جابوني ما ادري كل شيء والله. كاظم امانه الله ورسوله وحق شهر رمضان يعني ما عندنا اتفاق ويا خطاب، يعني شخصيا انا مقدمه البرنامج. ما عندي والله بالقران. اقول لك فيان انا تعرفين صار بي هسه؟ عارفين؟ كاظم تعال اذا تخليني بالثلاجه اجمد لا صرت مي. مو انت اذا ما شلت انا اشيلها نوطيك اياها. لا يا معود احمد طيب. لك صدق كذب يا معودين. لا انا قاعد اسمع حركة خطاب ايش سويت؟ صدقني يا اخي مو قلت لك قول والله قول والله انا مو اقول لك ثق بالله ما طبعا شوفوا والله حتى مصطفى مو ويانا ما مشارك وحيدر ما مشترك. هاي كاميرا خلفية بدي اسويها بيها لعبتوا بيها لعب. مصطفى ربيع بالقران لعبتوا بيها لعب. انا افتهمت هسه هاي الموضوع انتم لعبتوا بيها. هيتوا شو اسمه صدقني ما اعرف كل شيء. هاي تسوي انت؟ كاظم ها شنو؟ تسوي صوت الفارة على اساس. لا الله يخليكم ما نبغى خل اطلع. لا تطلع بدك تطلع ولا من المشاهدين. اذا تمشي ورا كاظم راح تخسر انت. كمل انت. الو كمل خطاب كمل. انفض قلت فيان كذا ما اعرف الثاني وين. فيان عندك بداينك هاي السالفة ما خطاب اذا تمشي ورا كاظم هو خطاب وياكم وحيدر وياكم ومصطفى وياكم. ما نعرف كل شيء. خطاب انقل. لا حبيبي لا زين فيان ادرس غير مدلل الباب اطلع. فيان اقول لك يعني شنو هذا الحوض؟ فهميني. شيله. هو شنو شيله؟ لك لا ولك. خطاب باوع شنو هاي؟ تبيحن علي بشرفك، بالقران بيها سكته قلبية بالله العظيم. لا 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 زياد، لك وين راحوا؟ خطاب خطاب بشرفك ارجع، بشرفك ارجع. ثق بالله ما بيدي كل شيء، بشرفك ارجع. امن امن بشرفك ارجع. لك لا تطخني، لا تطخني بشرفك ارجع. لك لا تطخني، لك لا تطخني، عيب لك، عيب الناس تقول علي جبان، تقول ارجع بشرفك. ما ارجع كاظم، ما ارجع. لك خطاب، لك خطاب، ما ارجع. لك ولا لك ترجع بشرفك. لن نستسلم. لا ادري هاي شيء، لك يا تستسلم انت وياهم. لك والله مو زيان زيان اقول لك خل اي هاي رجعت زيان، اكو ابوي هيك مال شو اسمه ال nick mic. خلي نخسر يا معود، هذا ال nick mic اللي عندي يضوي. رجاء لا باعي زيان، لا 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 بشرفك بشرفك رجعي. احمد الطيب الف رحمه على والديك على هالسالفه هاي. احمد الطيب علي سيف يا احمد الطيب، ولك انا سويت دولة ابن زماني، شلون العزيز يخوفونا. لا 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 بشرف خطاب وياهم بالقران، لا بشرفكم، لا بشرفكم، بشرفكم. قولوا والله. هيا بنجو. ارجع ارجع ارجع. الحية بنجو. انت وياهم، انت وياهم. والله ما كاميرا خفيه بالقران. والله مو وياهم. لا لا رجعت رجعت. والله مو وياهم والله. اقول لك لك هاي السالفة، شنو هاي السالفة التعبانة يا الله؟ زيان الله يخليك زيان. الحية بنجو. يا وقعت الحية طلعت من الصندوق. يا صندوق لك ارجع لك خاطر النبي محمد، راح يوقف قلبي خاطر العباس. بس قول له خلي. لا لا استاذ احمد الحية الحية يقول لك الحية. استاذ احمد بالقران اموت اموت. احمد وينها؟ لا لا اموت والله راح اموت، قلبي راح. زيان تحكي صدق؟ لك الحية طلعت من الصندوق. وقف بس وقف. استاذ احمد لا بدي اشوف الكاميرا طفت. وقف وقف. الكاميرا طفت. استاذ احمد يا معلم. لا انا باعوا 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 باعوا، انا قلبي راح يوقف، قلبي راح يوقف يا معودين بالقران، قلبي وقف. زيان رجعي. زيان تحكي صدق لو شنو؟ ورجعي زيان. طبعا بالله العظيم مع الاسف والله انا انسحب والله. ليش خضيره بالعباس سويت بيه؟ احمد طيب احمد كاظم. لا ارجع ارجع خطاب رجاء شرفك. لك كان ما صار ستوني الكريان سوي سفارتي شرفك. لا خطاب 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 ارجع ارجع، دا اشوف انك ما شنو السالفة؟ دا اقول لك والله حالي حالك. يلا البرزخ شلون اذا هاي هيك؟ بابا ترجع خاطر النبي محمد. انا انسحب عمي، عندي اخبار اريد اروح. حنوني يريد. لا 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 متساويين انتوا يا الله. لا زياد خرب رجعي، انتوا رجعي السفينة. خرب بليسكم بليس بليسكم. لا زياد مو.